عليكم، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اذا بالنسبه للجديد اللي كاين كذلك، فالناس اللي كانوا داروا جاكسبت ديفينيتيفمون في دوزيام فاز، فراه بداو كيطلعوا لي ليست ديال لي زادمي اون دوزيام فاز اللي في التوجيهي بيان سور. دونك غادي تدخلوا فقط الموقع ديال المؤسسه نتوما اللي تقبلتوا فيها، كطابيو جوجل كيخرج لكم الموقع الرسمي ديالهم، كتشوفوا في لاكtualité واش رايحين لا ليست ولا لا. راه كاينين اللي لاحو، كاينين اللي باقي. كذلك اللي بغى من باب انه يعرف شحال من واحد دار جاكسبت هكذا، كيعرف شحال كانوا ديال المقاعد الشاغره وشحال غادي يخواو من بعد وهذا. المهم كتاخذوا معلومات من هذا الشيء. هادشي اللي كاين. كذلك عندي واحد الطلب لكم اللي هو ضروري تخليوه ليا في كومونتير اشنا هو واللي في الصالح ديالكم. هو الناس الله يرضي عليكم اللي تقبلوا دابا في فاز 3 يخليو لينا لا نوت دو جو ديالو. يعني سيتادير لا عنده 20 تقبل باغ اكزومبل فلانسا عنده 20 فاصله بالضبط، تكتب ليا في كومونتير مثلا انسا اكادير عندي مثلا 20 فيرغول شي حاجه هكذا. غادي تساعدوا الاصدقاء ديالكم اللي عندهم حتى هما لي نوطو كيتسناو انهم يتقبلوا في المرحله الرابعه او التكميليه الخامسه، يعرفوا واش عندهم امل ولا لا. كاينين بزاف اللي كيتسناو، كاينين لي سيونس مات، كاينين لي بي سي، لي اس في تي. دونك حنا غادي ممكن تعرفوا واش عندكم امل ولا لا انطلاقا من لا نوت دو في. حيت لان الغون راه ما كيعتمدوش عليه 100% نقولوا، حيت هذاك داخل فيه الترتيب ديال المغرب كامل. يعني اللي دفع ديك المدرسه في بروميي شوا ديالو ولا في دوزيام شوا ولا في تروازيام شوا، و الوغ كو هو يقدر يكون تقبل في شي وحده اخرى. دونك تما كيبقى الغون ديالو مكتوب، ولكن هو راه ما غاديش يمشي لها، فهمتوني؟ دونك باش ما تخربقوش، دونك تبعوا هذيك لا نوت دو فو، راه هي اللي غادي تبين لكم اشنو فين وصلوا في السوي، فين وصلوا في المدرسه اللي كتسناوها. هادشي اللي كاين. اذا الله يدير لكم خليو ليا كومونتير الناس اللي تقبلوا، حتى اللي تقبلوا كذلك في الفاز 2 علاش لا، خليو لينا لا نوت ديالكم. وفاز الاولى حتى هي علاش لا، هكذا نعرفوا. ولكن خصوصا فاز 3 تا هما خليو باغ اكزومبل لي فيستي لو اس تي، هادشي كيخص لي زيكول كاملين، لو سي جي كاملين الله يهدي لكم. خليو لنا لا نوت دو فو ديالكم، وكنقول لكم مبروك عليكم والعقوبه ان شاء الله للتلاميذ الاخرين او الطلبه اللي كيتسناو النتائج. فما تيأسوش ما تيأسوش ما تيأسوش، والدليل انه الحمد لله تزادت مرحله تكميليه من غير المرحله 4، وغادي ما غادي يبانوا المقاعد ديال بصح ديال بصح حتى كي يحطوا البكالوريا الناس اللي تقبلوا. علاش؟ لان كاين لي باغ اكزومبل دار جاكسبت ديفينيتيفمون في الفاز الاولانيه والفاز الثانيه، ودابا عاد سهل عليه الله في شي مدرسه كان كيتسناها خارج توجيهي. دونك هو واخا يبغي يلغي المكان، يلغي الترشيح ديالو، راه ما يقدرش. راكم عارفين السيستم ديال التوجيهي. دونك ما غادي تبان ان شاء الله حتى غادي يوضعوا الباك عاد باش كاين امل مازال غادي يطلعوا لي بلاص ديسپونيبل. الموضوع ديالنا لا ليست الثانيه اللي قلنا طلعت ديال دوزيام فاز، فكاينه هنايا عندنا لينسا ديال اس في. الا دخلتوا في لاكtualité غتلقاو هنايا حتى الليست الثانيه مع الليست الاولى طلعت الليست الثانيه. دونك هنايا بغيتو تدخلوا تشوفوا الاسم ديالكم، الناس اللي داروا جاكسبت ديفينيتيفمون هما اللي غيلقاو السميات ديالهم هنا في لا ليست الثانيه. نفس الشيء بالنسبه لي زانسا الاخرين. كيما قلت لكم دائما ندخل في جوجل الا ما عرفتش الموقع، نكتب انسا مثلا اكادير، انسا طنجه، ولا اي انسا وصافي، وكيخرج ليا السيت اوفيسيال، كندخل ليه تما وكنشوف واش لاحوا لا ليست ولا لا. كذلك في لو ان سي جي كما كتشوفوا معايا حتى هما بداو يحطوا لي ليست. بالنسبه لهذه فهذه لو ان سي جي ديال كازا، نفس الشيء. لو ان سي جي ديال جديده حتى هي افيشات لا دوزيام ليست، هي تدخلوا الموقع ديالها وغتلقاو تما لا ليست ديال دوزيام فاز. حتى لي الاخرين لي زيكول الاخرين ديال لو ان سي جي تا هما لاحو، كاينين لو اس تي تا هما لاحو، زعما افيشاو لي ليست. هادشي اللي كاين. دونك بقاو دخلوا هكا تاكدوا من الاسماء ديالكم واش كاينين، والناس حتى هما اللي بغاو يعرفوا شحال الناس جاو، شحال باقي المقاعد الى اخره. فانت نتوما راكم غتستافدوا اللي دخلتوا. هادشي اللي كاين. دونك كنتمنى لكم التوفيق دائما. ما تنساوش تخليو لايك وكومونتير. اللي قلت لكم في الكومونتير شنو غادي يكون فيه، غيكون فيه تقبلتوا وشنا هو المدرسه اللي تقبلتوا فيها، ولا لا نوت دو جو حتى هي ضروريه. دونك هادشي اللي كاين. الى اللقاء.